عند الشيب. شاعر لا يقول الشعر، بل لا يقول الزجل، لا ينظم الزجل بل يغنيه. قد لا أستوفيه حقه وأنا أتحدث هكذا، إذ أن عمره نفيس المعدن، إذ كان عمر نفيسي. والشعر عند شعراء العامية سمي بالكلام، والموهوب والشجية والموزون والقريحة والغاء والقول إلى غير ذلك من أسماء. فوسط تعدد التطلعات الزجلية أوقفنا نول الكلام لننسج قصيدة كلام، وبها نفرض حراستنا على الكلام وحرصنا على احترام مكونات الكتابة الزجلية من خلال قصيدة كلام. حتى لا أطيل عليكم، فهي قصيدة عنونتها بالكلام، وكذلك هي قصائد ديواني مشموم بوح الحال. وإليكم قصيدة الكلام. بسم الله نجول فرحبة الكلام، وقول الفحول موصول بالأصول، يلي بالقول ينط ويزعر دمدام، يكوكت وغير جيب يا فم وقول. الكلام حروف ودرب تستعف مقام، وافي معافي بالدال والمدلول. ابدع وخلي الكلام يرتع بين المرام. جانس الحرف يكون كامل مكمول، لا تنقع قول ترد ولد الحرام. خرجوا من الزحام، حرر الصورة وجول. يا ملول الكلام بالنيلة قطران الغاك وكان براني دخيل علينا تعبير ومشلول. ما نحتاج ما نتحوج نبدل معنى الكلام، والضاد محيط يفيض حامل بسيول. الكلام در حر يبهر والمتعة فيه، بوح طيب ويفوح وبيه تندم الجروح. دوال الروح أدب وسلوك ما يطول فيه، ما يشعر بيه جبح ويصفر مبحوح. إلا تريد نشوة الغسغال معانيه، خود على هلو تعالى لسيد البوح. الكلام هو يلي يتلوى في الكوة ويتيه، يغرق القصيدة بغيث طوفان نوح. غليتوه وقطعتوا الارحام بالحكام عليه، من الوريد طرحتوه مذبوح. باب الكلام ساب وتحل على مصراعيه، طيب ريحه ونز منه خنز يفوح. عاد بلا معنى ومن ولا يتجرأ عليه. كان راكب منابر القمة والطواقة مطروح. كاين من قال الغاه وعدو فتوى يفتيه، بالله نتن ريح وراه. من حديته واللي زاغ باقي شنبور كيف نديرو فيه. فناه الغرور كيف الحوت يقليه زيتو. يلي يريد يقول كلام ويعاند بيه، سال شيخ ليه باع وداع صيتو. من شاخ بلا شيخ ثيتو والغدة تثنيه، جبحو خاوي ما مساوي مشيتو خليتو. كاين اللي سداه 200 تبارك الله عليه، الغاه يبرد اللهفة يروي حقلي ويغيتو. غاروا منه عداه ومنه. تحية شعر موسومة بالمحبة والإخاء. شكرا لجمعية النهضة بجماعة العوامرة، شكرا للمجلس العالمي للصحافة بقبرص، شكرا للمجلس الجماعي للعوامرة. أهلا بنا بينكم، أهلا بنا بين الحدائق الغناء. في الحقيقة سأقدم قصيدة ما تزال طازجة بعنوان أغنية راحي الروح. وأسكن جرحك جرح يقين لحلم متين عنيد، ونبع ضياء بهي شهي، وذكر الأمان، ونبض الأمومة عطرا تنامى، خوفا تداعى حنينا حنينا،
لجين بروحي دفاه الأنين. ويشدو الغدير بنبر طروب يراقص نبع قصيد بهي جلي. فهذا اللجين تناثر شعرا مداما شفيفا، وتلك نجوم بماء تدلت خميلا أنارت بعشق هسيس غدير عنيد. تناجي بلحظ تباهي بطرف صباحا صموتا يضمد جرحا كئيبا غريبا ويوقظ حلما بهيا شهيا. وتلكم ربا يا لها من ربا تشد إليك أنين الحنين. لها أغنيات ودفق ورجع، لها بدموع الحنين أنين. وترحل فيك قصائد خجلة كأنها نبض لذاك الهزيع. كأني على قبة مشتهى، كأنك أنت الأمير الأمير، وأني على شرفات المنى، وأني نجم سرى بالهدير. تحياتي. كل قاعدة. شكرا جزيلا على كلام الطيب. تقتضي المناسبة أن نشكر الهيئات التي نظمت هذا اللقاء، إضافة شكر جزيل لجمعية النهضة بجماعة العوامرة، والشكر الجزيل للمجلس العلمي للصحافة لقبرص، والشكر للمجلس القروي للعوامرة، والشكر للحضور الذين حضروا معنا هذه الجلسة، والشكر للجميع الذي استمعوا. كنت سأقرأ نصا معينا، ولكن سبقني صديقي الشاعر الطيب القلب تلقائي العفوي الكلمة الأستاذ عبد السلام صباح، وقال بأنه يحلم بامرأة، وحدثنا عن هذه المرأة التي يحلم بها. وكنت قد جاريته وتابعته بنص شعري بمناسبة تكريمه بمدينة بالجعد، وجاريته في حلمه بهذه المرأة، وسميت القصيدة استضافة حلم. أقاسمك الحلم بامرأة تشق عباب المدى، وتحمل باليد أزهار فل وباقات ورد من الياسمين، فتسكب في الروح قطرة ضوء ليستيقظ الشوق ذاك المصادر، وتشرق أنواره بالحنين. أقاسمك الحلم بامرأة تحطم أكوام يأس، تعشش في النفس عبر السنين، وتكسر أقبية الحزن ذاك اللعين، وتحمل باليد أحرف همس تشع ضياء فيبدو اليقين. أقاسمك الحلم بامرأة صداها يجاوز بوح النساء، وحرف لها يتهادى بها، ويشدو لها الصبح أنشودة كخشعة نور تضم الصفاء، فيأتي القصيد بأجنحة يتهادى بلطف ينير الفضاء. أقاسمك الحلم بامرأة تتمرد في عنفوان، وتنزل من برجها الحوتي ترفض كل قبيلتها، وتهتف معلنة حبها، وتصدح عبر الزمان: أنا من يؤتت بالحب هذا المكان، وأقذف لليم قيد الهوان. أقاسمك الحلم بامرأة تمد يديها لعمق الحنين، وتجذب من داخل ذلك الطفل يكسر سرا مكين، ويشحن نفسي بدفقة سحر فتهوي الحصون، وتشحذ كل المفاتيح تكسر أقفال عهد دفين. أقاسمك الحلم بامرأة تتحدى الكلام وهمس الشفاء، وتشفق في كبرياء تمزق كل السواد، وتعلن صمتا عديما صداه، فيخضر مرج ويصبح طير، ويبسم غيم بأعلى سماه.
أقاسمك الحلم بامرأة تبايعها كلمات القصيد وتسعفها رائعات الصور فتلهمني من جميل الفكر معاني أجراسها كالنشيد وقافية مثل غصن وليد تسبح في جسد الشعراء وتركبها نشوة الكبرياء. أقاسمك الحلم بامرأة أقاسمك الحلم لكنني أن أقاسمك البحث عنها ولن أبذل الجهد للكشف عنها. هي امرأة عرشها في قصيدك ومرتعها في ثنايا عهودك كفاني منها صدى من قصير وسحر سناه يشي من بعيد. أقاسمك الحلم بامرأة ستظل مناك يعشش ظل لها في دناك وتهفو لها تستمد الضياء لتسكب من وحيها في قصيدك فيغدو القصيد نشيدا شجي البهاء ندي السناء ومصباحه لا يجافي الضياء. أقاسمك الحلم بامرأة تقاسمني الحلم بامرأة كلانا نقاسم حلم الصفاء كلانا نتوق إلى امرأة جسدت عالما من ضياء يناقض عالم ناس كئيب تخالطه عتمة من رياء. شكرا لكم. تحية طيبة إليكم أيها الحضور الكريم. تحية إلى الفيدرالية الوطنية المغربية للفنون والآداب التي كانت سببا في هذا اللقاء بتنظيمها للملتقى الأول لمنتديات دواوين الثقافية والأدبية وإصدارها لأول مولودنا الباكور الشهية وهو من جاء معنا الآن وعرفنا بكم. فشكرا لكم وشكرا لجمعية النهضة بجماعة العوامرة وإلى رئيسها وإلى الصحافة العالمية لقبرص. فقصيدتي الآن هي قصيدة يهلي يا أهل الغرام. يهلي يا أهل الغرام يهلي يا أهل الغرام يهلي يا أهل الوزون من الكلام. الحب قدر وماشي حرام. لا تلوموني في غرامي أنا منكم مالي براني. قلبي ما لقيت عليه حكام. قلبي بلا ما يخبرني الهوا بالهوا بلاه ولا رفيقه بلاه. قلبي لقى قلبه قلب خواه سهل عيانه طير النوم من جفانه وبعيني شايفاه. ألف قصة غرامه ياك قلبي طويت عليك صفايح ليام. كبلتك بالعقل وكفنتك في ثوب كحل وبين ضلوعي حابساك. صخرة متلجة صحرا قاحلة حاسباك. واليوم قلبي الغرام زارو علا شانو ومقدارو سرج على عود وطار تبورد وطار تكدات وحمات الجمار ريب السوار والصخرة رجعت غبار والتلج داب من حر الغرام. الصحراء بيه الثروات رجعت واحة بنسمة ذلب الحوت مرفواحة نزال العشاق بها السقيم يتعافى. ولا بهوى قلبي ولا بهوى قلبي ولا بهوى قلبي مضيافة حنينة ولافة. يا أهلي يا أهل الغرام يا أهلي يا أهل الوزون من الكلام. نبوح بالسر قلبي ما هو اللي كان. قلبي هو مسدد الكلام القد والقامة الفطنة والفهامة الهمة والرزانة وبغرام بنتهامة نطلب السلامة والسلام عليكم.